السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما العادة، كما قلت لكم، رانا في ال mois de mars، mois de mai، excusez-moi، mois de mai. راه كانت شوية سميشه وكانت سخانه، دوك ولينا شوية برد. كما راكم تشوفوا، انا بدينا نلبسوا في القش، عاودنا قلبنا قش الشتاء يا اخي. ديك فيصل قش الشتاء ما نعرف. ربيع. ربيع ربيع، بردنا شويه. les fourneaux مطافيين، ما عاودنا شعلناهم، بصح رانا شوية كان شوية برد في راس الواد، وراس الواد العتيقة ومعروف بزاف بالاجواء تاعو، بالاجواء سواء في الصيف سخانه وفي الشتاء باردة. واليوم ما جيناش نهضروا على الطقس ولا نهضروا على le beau temps، le mauvais temps. جينا نهضروا على فيصل ضياف. فيصل ضياف هذا عنده quincaillerie هنا في دخله تاع راس الواد، دوار rond-point تاع راس الواد. quincaillerie تاعو انا نسميها le monde bricolage. le monde bricolage هذا لاي حاجة واحد يحب يبريكولي وهذيك منا يجي عند فيصل، حتى تعطيه نصيحات وعطينا كلمات صغيرة هكذاك. نعم، احنا في bricoleur، bricoleur، حنا في الخدمة تاعو وفي خدمة professionnel. c'est normal. عندنا دوكا outillage تاع ناس professionnels، soit les mécaniciens، soit les techniciens، soit كاين حتى دوكا مثلا كاين حتى فلاحين يخدموا وحدهم، يحتاجوا واحد المفاتيح هكذا spécial، واحد spécial. حنا نحاولوا قدر المستطاع نوفروا le maximum. le maximum. le maximum، نوفروا le maximum في ال domaine اللي رانا تقريبا نخدموا حنا، outillage وال boulon، la vis، les rondelles، الامور هذه، l'article électrique، حتى les séries، الامور نحاولوا نوفروا قدر المستطاع. هو اصلا la quincaillerie هذه هي عالم كبير. احنا نحاولوا نوفروا جزء. انا ملاحظه، انا كانت عندي انا روبو، كان عندي robot ménager، robot ménager في الدار. circuit ما لقيتوش، لقيتو عندك انت، لقيتو عندك، صح، حتى ربي لقيتو عندك انت، ديتو وخدمتو وسيتو، يعني ولا روبو ولا روبو يمشي، يعني ولا حاجة صغيره، يعني حاجة de rien du tout، حاجة تاع 1000 فرنك ولا 2000 فرنك، 1500 ولا يمشي، خير تروح تشري حاجات. هذه يعني احنا ما نستهينوش بالحاجة الرخيصة وما نستهينوش بالحاجة الغالية. المهم احنا نحاولوا نوفروا للزبون الشيء اللي نقدروا نوفروه. معليش اننا نتعبوا شوية كي نعاودوا نحوسوا، خاطر كاين حوايج تروح مثلا للسوق، للعلمه، للسطيف، البروش تلقاها. كاين حوايج لازم تحوس شوية، خاصة الحوايج هذو، الامور الخاصة، les حوايج spécial. كاين مثلا وسائل خاصة، كاين مثلا boulon، هذا البراغي هذه كيما نسموها بالعربية البراغي، الصوامع هذو تلقاهم. تسمى كاين بلايص تحوس بزاف باش تلقاهم. ونحاولوا ان شاء الله، نحاولوا ان شاء الله. احنا ارضاء الزبون هي الغاية تاعنا. وبالمناسبة ما تنسوش اللي ماشي abonné في la chaîne تاعي abonner، لايكيو وديروا j'aime، وما تنسوش ما تنسوش ما تنسوش les commentaires، parce que les commentaires sont très importants pour moi. يعني نفضلكم كومونتيو سواء بال positif ولا بال négatif. لا لا، ان شاء الله يكون، لا لا، ان شاء الله انت راك لهنا راك ودوك ديما هنا راس الواد وراك. دوك فيصل. ان شاء الله يكومونتيو لك positif، ان شاء الله يديروا لك تعليقات ان شاء الله ايجابية. ان شاء الله. دوك فيصل نمشيو معاك تورينا تراه à peu près ال magasin تاعك، si c'est possible. يا d'accord يا صاحبي. المانكان هذاك، تشوف المانكان هذا ما يخص والو. نكسبوزي فيه les sapes، les ensembles، les gilets. كيما راكم تشوفوها. l'outillage، هنايا مثلا هذا ال sac تاع outillage تاع couvreur، هنايا مثلا نديرو فيه les pinces، عنده منين يهز le marteau تاعو، راه marteau راه شكل. هذا تاع couvreur. هذا تاع هذه قاش couvreur، هذا مثلا électricien يخدم بهم. كاين كاين بزاف حوايج. تاع البنية تاع l'électricité. حتى les sacs à dos هادو les sacs à dos معناتها. هذا c'est une caisse à outils. c'est une caisse à outils. Spéciale. هذه spéciale، حاجة caisse. انا كي نشوفها هكذا نقول لك هذا واحد يديبلاسي مثلا، عنده réparation في بلاصة يديبلاسي، يستعمل ال sac à dos، يقدر حتى يستعمل سكوتر، حاجة خفيفة، réparation تاع chaudière، réparation تاع طوموبيل، مثلا واحد طايح في compagnie يعيط له، affaire خفيفة، يبدل له pneu، يبدل له courroie، حاجة خفيفة هكذا مثلا. يقدر ال sac à dos يدير على ظهره، يركب السكوتر تاعو، يدير ال casque تاعو ويروح ليه، ما فيش مشكلة. هذا ما كان. والله ثاني كاين plombier عنده حاجة خفيفة في الباطيمات ولا هكذا، étage طالع، يلوح هذه على ظهره، عنده ال clé à molette تاعو، عنده المفاتيح تاعو، يبقى يريباري، ما عندوش مشكل. ما يحتاجش caisse à outils كبيرة ولا tronçonneuse ولا chignon ولا عنده réparation خفيفة، يدفع بالي برك. زيد. انا عندنا les outils هادو les pinces. كيما مثلا les pinces dénuder، هذه coupe-câble صغيره، هذه coupe-câble صغيره، مثلا هذه coupe-câble شوي كبيرة عليها. هذه pince dénuder عندها بلايصه وين تخدم، هذه pince dénuder ثاني عندها بلايصه، هذه pince dénuder. dénuder حنا الناس ما يعرفوش شو dénuder. dénuder يعني ينحي يقشر الخيط. يقشر الخيط، voilà. كاين الناس ما يعرفوش dénuder واش هي. الخيط تاع التريسيتي باش تركب. voilà. عندك مثلا les pinces coupantes، هذيك القاطعة هذه هاي. عندنا هذه تاع ال bec ثاني، كاين يحتاجوها بزاف في التريسيتي وكاين في الميكانيك يحتاجوها في التريسيتي، تخدم بزاف كيما هذه spéciale électricité. هذه بالذات تاع Total، هذه بالذات spéciale électricité، فيها la protection تاعها، تخدم مستراح. وهادو كل سلعه d'origine، originale. sous tension تقدر تخدم، sous tension كاينه التريسيتي تقدر تخدم، لا parce que عندها la protection تاعها. هذه ثاني كيف كيف، هذه ثاني كاينه coudée، مثلا كاين بلايص وين لازم يكون coudé هنايا ها. هذا كاينه مثلا عندنا هذو les pinces، هذه les pinces clips، ال pince crocodile، pince universelle. كاين coupe-tube تاع ال PPR تاع la dalle، هذو تاع ال PPR. هذه السيناراج soupape. ونكوبي تهاوش عليك الماضي هذاك ما كانش كوني. كاين هذه كيما هذه مثلا، هذه المسطره هذه تاع la maçonnerie، هذه تاع يخدموا بها les carreleurs، يركبوا بها les mélangeurs، les robinets، يعقبوا بها tuyau تاع ال faïence باش يحكم الكيله تاعو قد قد باش يخرج خدمة نظيفة. chasse-goupille، chasse-goupille ها هو. chasse-goupille ها هذا السي جاي حسين chasse-goupille. quatre اعطيني واحد برك بال numéro. حسن ترى. ها لقيته 140. هديه هديه. هذا chasse-goupille بالحبه، دوك هو يحوس على ال numéro 4، نعطيو له ال numéro 4، كون يعود يحوس على la série تاع la série، chasse-goupille تاع la série انا حاطين. هذه chasse-goupille série. واش يدير هذا؟ واش يخدم؟ هذا ياخذ كاين واحد des goupilles في les moteurs في ال goupille هذا ما يقدرش يخرجوا، لازم له هذا ال chasse-goupille كارشي يخبطو والله باش يخرج له ال goupille، من بعد ينصل la pièce تاعو. والله هذه خدمته. لا انا قلت لك le monde du bricolage، مانيش غلط. لقيت هذوك. لقيتها. الحمد لله. هاي واش راك يا حبيبنا؟ اليوم جيت عند فيصل، جي واش تشريه؟ ها جينا نشريو ماش. هذوما les goupilles. هذا ال chasse-goupille. قد هذو. يعطيك الصحة خويا. كيما رانا عندنا les pompes à graisse. هذو les pompes à graisse صغيرة كبيرة كبيرة، كاينه 3 كيلو، 4 كيلو، 5 كيلو بالميزان كيما تهز. 3، 4 كيلو، 5 كيلو بالميزان. كاينه حتى 8 كيلو نخدمو. كاينه هذه، وعندنا تاع الزيت ثاني كيف كيف. هاي لي كاين pompe l'huile. orange هذيك. كاين les compresseurs نخدمو ال 24، 50، même حتى نجيبو 100، هذوك ما كانش 100 ولا 200 ما عندناش، بصح نجيبوهم ثاني. عندنا ثاني chignole à table، كاينه صغيرة كاينه كبيره، وعندنا الاخرين الصغار كاينين manuels كيتخدموا بليدهم بزاف، كيما كاين tronçonneuses، les perceuses، les visseuses، dévisseuses، بال batterie، بال 220 تمشي بالخيطول. كاين حتى عندنا pneumatique تمشي بال compresseur بالريح. في les riveteuses ثاني كيف كيف، كاين ال manuel مثلا، ال manuel عندنا فيه les modèles صغيرة كبيره. ورا ال manuel ورا. ها ال manuel هذه بليده، هذه خفيفة هكذا، كاينه هذه هذه هذه، وكاينه عندنا بالريح ثاني كيف كيف، يركب يخدم بال compresseur. عندنا دوك عاود هادو les mèches. هادو les mèches. les mèches عندنا لان هادو SDS، عندنا في ال SDS، هذه SDS plus، عندنا فيهم تقريبا les numéros من 6، من 6 وطلعوها من هادو كل béton بال marteau SDS يركبوا conique. هادو هنايا وكل حطب bois. bois. وهادو من normal. هادو هنايا ثاني كيف كيف، كاينه des séries هادو، كاينه تاع الزجاج هذيك diamant تاعها، يخدم ال verre، يخدم ال faïence، يخدم. هذا هنايا ثاني 3000 و 5000. هذا article ثاني يركب عنده علاقة بال chignole ولا تما كل حاجة راك دايرها وحدها. هذوك les souffleurs ومن جايين فوق هذا، هذه la partie كل تقريبا تاع vis و chevilles métalliques، les vis spéciales autoforeuses، à bois، à clous، Parker. هذو اكلنا des vis كل فيهم الانواع كل تقريبا. هنايا عندنا هنايا ثاني هذه عندنا les tire-fond، les tire-fond autoforeuses تاع تماش، وعندنا ال pointu bois ولا في الحيط ولا كاين deux modèles. هذو les serre-câbles، هذو اللي هنايا les écrous spécial، écrous cannelés، هذو يركبوا في les manchons ولا يركبوا بال goupille. ها فرشي فرشي، هذو البيطاج فيهم البارفان كيما هذا مثلا، هذا ال pas تاعو مثلا حنا نسميوه 150، هذا شوية خشين عليه نسميوه 200. كاين deux modèles. كاين عندنا les manis، هذو les manis عندنا من الصغيرة ثاني حتى للكبيره 25 هكذا، ولا هذه mani، la mani-tige. كاين chevilles fixation، عندنا فيهم la gamme chevilles fixation، هذه à béton فيكسيو بها الحوايج، الامور الكبيرة هذه. امور كبيره. ال pont مثلا، ال pont اللي الطوموبيل هذاك يديو منا يركبوا به، هذا يركبوه، ها هذا يركبوا به. عندنا un 20، هذا مثلا un 20. صحيح. اه صحيح، حزبي pont normal. هنا مركبين les ponts مدين، هذا مركبين بهذا. كاين هذا هنايا، هذو كل حوايج تاع l'eau، هذو غير 19، l'acier 19 و 12.9 و هذو كل spécial. مثلا هكذا boulon كي من هذا تلقى spécial، ها هو مش عادي. هذا مثلا spécial، هذا MC 16، هذا clé étoile. هذو حنا عندنا les colliers ثاني، عندنا les colliers modèles، هذو عندنا collier collier. 3 4 موديل. هذاك inox، هذاك كل inox، les boulons هذوك écrou inox وكل. هذو هنا les ressorts، عندنا la gamme تاع ال ressorts، هذا الشيء عندنا لهنايا مع les goupilles مع عندنا ثاني des chandelles، réservoir تاع ال vibreur، réservoir تاع l'auto، les pompes هذوك، auto-pompe هذوك تاع الموتور تاع الماء هذاك اللي يركب في les citernes ويركب في هذو هنا كل des goujons réduits. هذو des goujons réduits كل يركب منا مثلا 10 منا 13 منا 13 منا 17 منا 17 منا 19، هذو اوك. هذو هنايا هذه la gamme تاع ال boulon 11 حاطينه وحده M 7، وهذو كل les bouchons carter، هذو les boulons تاع les carters ثاني يبدا من ال M 10، يبدا من numéro 17 ويطلع. هذو هنايا les boulons، عندنا ال M 3 وال M 4 وال M 5 وال M 6، هذو كل جايين وحدهم منا، plus la rondelle اللي هي عندنا فيها ثاني la gamme ال plate، grouver، vantail، فيها قداه الموديل وكلها من لهنايا عندنا في الجهة هذه. M 12، 13 وال 17 وال 19، هذو حتى في كل حاجة وحدها بالترتيب هذاك. منا يجي ال 22، ال 24، ال 27، تسمى ال M 14، 16، 18، ومنا عندنا 30، 32، هو الكبار، الكبار حتى تلحق الكبار خلاص. كما رانا نشوف فيهم. كاين حتى الكبار خلاص، حتى ال M 36، M 39، كبار هذو من يجيو منا. هذو كل بارفان، هذو كل filetage، وكل filetage، هذا ال filetage نسميوه ال filetage mécanique، وكل filetage سواء ال clou ولا ال boulon. 3 حتى لل M 30، من M 3 حتى لل M 30، هذا كل بيتير، كل كريمال وكل هذا له TRCC. هذا لهنايا TRCC، عنده واحد ال collier لهنايا اسمه TRCC، عنده واحد ال collier كاين بلايص يخدم وين ديرو هكذا ما عندكش منين تزير، يدخل في ال carré هذه ومن بعد تزير منها، ما تحكموش منها ولا ما تحكمش منها وحده، ال carré هذه اللي تفرشي ثاني يخدموا به ثاني بلايص لازم هو. وعندك هذه la tige، la tige filetée. هذو هنا les disques coupage، عندنا فيه العادي، عندنا l'inox ركيك، عندنا 115، 230، عندنا 300، عندنا 350، عندنا حتى 400 les disques table disques coupage كاين فيهم. هذو هنا diamant، كاين هذا marbre مثلا diamant، هذا marbre، كاين هذو béton، كاين هذو béton، كاين هكذا béton، هذا هو acier حديد métal métal. هذه هنايا مثلا هذا béton عادي برك. عندنا ال papier abrasif، هذا الكاغط هذا ما نخدموش حنا ال article هذاك هنا بزاف، mais نخدمو نحاولو نوفرو les scies à cloche. عندنا scie à cloche acier، scie à cloche béton، scie à cloche diamant، هاي تاع الزجاج ولا ال faïence ولا تاع ال céramique porcelaine، هذه ثاني يخدمو بها. هذو اللي هنايا les adapteurs تاع les marteaux. هذا adapteur. Marteau piqueur. هذه bras تاع scie à cloche. عندك الحيط راح ت traverser ولا تركب له la scie à cloche هذه. اسمح لي تشوف. مثلا تركب له la scie à cloche هذه. تتقب الحيط، تعقب tuyau، تعقب كابل، تعقب على حسب واش راح تعقب انت تركب هذه. حسب la dimension. هذه بال numéro، حسب la بال numéro. حسب ال dimension. القطرة نتاعها قد فيه وتركب قد باش يخدم. كاين ولا مع حتى يحب يدير بزاف، كاين صحاب حرفه بزاف هادو يحبوا اللي يحبوا يديروا ثاني تاع الخيوط تاع l'électricité تاع les boîtes هذوك يخدم بهذه ثاني. ال plombier يحب يخدم خدمة نظيفة يخدم بهذه باش ما يخليش بزاف، ما يخربش بزاف، ما يخربش الحيط هذا ولا يخرجها قد تخرج sur mesure. عندنا l'article الخفيف هذا مثلا تاع les interrupteurs هذو les coupe-courant auto، هذا تاع اللي يتعلق ب la parabole هكذا، les ampoules، les câbles تاعهم. عندنا مثلا هذه bloc تاع électricité، هذه فيها protecteur لداخل، هذه فيها protecteur au cas où يروح électricité قوي ولا تشوفي، وكون يروح électricité ويعاود يرجع تمتم قوي والله ما تطلقش هي حتى تخدم la protection، تسمى stabilisateur régulateur protecteur stabilisateur de courant مع بعضها في نفس الوقت. تسمى en cas وين يروح électricité ولا داك منا وهذاك منا ما يفزلكش soit frigidaire ولا soit micro-ondes ولا soit bureautique ولا ménagère. هذو هنا les métriques، هذو الجماعة يحتاجوهم بزاف، صحاب الحرفة بالذات عندهم تاع ça dépend كل واحد كيفاش واش يحتاج. عندنا فيهم les modèles. لهنايا article تاع les lampes، عندنا les lampes LED، عندنا من 5 واط ثاني وطلعت. Article électricité كيما نقولوا. Extracteurs مثلا هكذا تاع l'aération، هذو ديناو في les cuisines، في salle de bain، في extracteur باش يجبد الروائح اللي تخرج. الريحة يخرج برا، les odeurs هذوك اللي يخرجهم. هذا هو الشيء راه عندنا، ونحاولوا ديما ان شاء الله نوفروا ديما جديد، نحاولوا ديما ساعة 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 حنا نتفرجوا فيك ونتفرجوا في الحانوت تاعك ساعة ساعة في الفيسبوك وهذاك منا جبنا حوايج هكذاك ما فهمتش انا، كاين حوايج تجيبهم فم يروحوا ما يقعدوش. Les articles تجيبهم يعني des fois تجيب حاجة جديدة نجيو باش نشوفوهم وهذاك ما نلقاوهمش. توالي تلقى parce que كاين حوايج ما نقدروش نكثروهم، نحدوا غاليين ما نقدروش نكثروهم. حاجة غالية ولا sur commande نجيب ولا لا نجيب انا نلقى نجيب انا حاجة. كاين des fois وين حاجة ما نعرفهاش ما شفتهاش من قبل، كي نعود في العلمه مع الجماعة هكذا يقول لي هاي هذه واش دير، هذه يقول لي واش دير تعجبني انا شخصيا تعجبني نجيبها ن présenter ها لل client تاعي. كاين اللي كاين يحوس عليها كيما مثلا ما كاينش اللي موجودة، كاين حوايج نجيبهم يقول لك ما على باليش ولا كانت موجودة خلاص هنايا ونلقاو واش دا عندك. كاين صحاب احنا حابين يخدموا بصح ما يلقاش، بصح من بعد كي يلقى يولي يستعملها. يستعملها لازم ما يحبش كامل. حنا حوايج دوكا حنا عاوتاني دوكا كيما ال client تاعي نشوف حوايج في اليوتيوب هكذا ولا ال client يشوفها يجي يسقسيك عليها يقول لك ما كاينش. انا عاود كي نشوفها ونلقاها في العلمه في الطريق عند الجماعة اللي نشري والله نشوفها نجيب منها parce que على بالي باللي كاين اللي راح يجي يحوس عليها ومحتاجها وعنده خدمة يخدمها بها. Parce que دوكا ولات الناس تخدم اللي يحب يفيني الخدمة تاعو. كاين ناس دوكا انا نعرف دوكا انا جماعة صحابي راهم يقضيو عليا يشريو عليا حوايجهم يحب يفينيها ولاو يخدموا خدمة ما شاء الله. يعني كاين جماعة بزاف هنا في راس الواد، كاين شاف والله كبار والله ما شاء الله، والله ولاو يحبوا يجيو الحاجة المليحه ويفيني خدمته، يعني يعطيهم الصحة وربي يكون في عونهم ان شاء الله. الحمد لله. السلام عليكم. اعطيني bon كنا toujours مع فيصل، راه نسالك des questions ت répondi عليهم. تفضل. يعني ت répondi لا des questions. العلم الجزائر واش يمثلك؟ نعم. العلم الجزائر واش يمثلك؟ رمز الدولة الجزائرية، الجزائرية وحنا كجزائريين هو يمثلنا. يمثلنا كراية يعني في دول العالم. والأب والأم. هنا السؤال الأب والأم. جاوب. عندي استعداد رجل الأب والأم، عندي استعداد نطبق دوك كلش، نحضر فيديوهات كون تحايطوا ما والله يعيطوا بي نطبق كلش. والمهنه هذه منين جبتها؟ هو اصلا انا من وقت فات انايا كنت خدمت في الادارة، عندي صافي بديت 15 سنة ولا. نوصل الاداره. وش هو كان كي ندخل هكذا عند quincaillerie ولا يبيع l'outillage، نحب نتصور حتى نشري انا مفتاح، مش راح نخدم به، نشري مفتاح 10، تجيبني مفتاح 10 نشريه هكذا. نحب l'outillage، نحب l'outillage من وقت فات نحب l'outillage. تسمى حبست الادارة واللي دورتها. دخلت في ال domaine هذا بشويه، انا دخلت في ال domaine بشويه، والحمد لله كاين ناس يعني باش نقول لهم جزاهم الله خير، عندنا خير الجزاء، هم اللي زادوا حفزوني، يطلبوا لي حوايج هكذا انا ما كنتش نعرفهم. مثلا ودوك انا ما نعرفش حاجه، يجيني ذاك اليوم ما نعرفش حاجه، ما فيهاش عيب نقول له ما نعرفهاش، ارواح هات نجبد جوجل كيفاه ندير هذه، نحوس عليها ونبعث ونحوس ونبعث للجماعة اللي نعرف نقضي عليها، ونبعث انا في الميسنجر السيارة تاعها ولا référence تاعها ونلقاها له ونجيبها له. السؤال الاخر. تفضل. هذا السؤال الاخر. تفضل. واش تتمنى يعني كيما راك، واش تتمنى يعني واش تكمل حياتك؟ الحياة تاعي انا؟ آه. انا نتمنى ان شاء الله نكون عند حسن ظن الجميع، عند حسن ظن الجميع، ولا الحرفة الزبون العادي اللي جاني اول مرة اللي هو في يجيني. هذا فيما يخص في اطار العمل تاعي. في اطار العمل تاعي انا نتمنى ان شاء الله اكون عند حسن ظن الجميع، ونتمنى ان شاء الله يدعيونا ان شاء الله ربي يثبتنا. آمين. نحاولوا ان شاء الله نوفروا الحاجة المليحه، السعر ان شاء الله يكون في المتناول، ويدعوا لنا ان شاء الله بالثبات. هذا مو السؤال، هذا مش رانا الاخر، هذه ما السؤال. واش تعطي message les jeunes تاعنا اليوم، les jeunes تاعنا اليوم بلا خدمة واليوم يخدموا، المهم les jeunes تاعنا en général. ربي يكون في عونهم، ربي يكون في عونهم وان شاء الله ربي. اسمح لي ما نقطعك في الكلمة هذه، باك يكون في بالك بلي عندنا 75% des jeunes en Algérie، يعني 75%. عندنا، شوف نقول لك، عندنا واحد الشباب، يعني انا حسب نشوف بحكم العمل تاعي ويجيوني هنا، كاين شباب والله ما شاء الله ما لقاوش فرص برك، والله قادرين يخدموا، تعرف. واش تعطيهم message تاعك للشباب؟ نقول لهم ما يأسوش، ما يأسوش برك، ما يأسوش. عقبت انا حليت هنايا كنت وحدي، كنت وحدي، كنت وحدي، الحركة هنا ما كاينش خلاص، والحمد لله الله عز وجل في الدرجة الاولى، وكانت عندي ثقة في نفسي بلي راح ننجح في يوم من الايام، وراح ان شاء الله نعود عندي زباين ونعود نخدم ونتحرك، بالرغم من انه التجارة راهي راكده، ولكن الحمد لله، الحمد لله. المهم الواحد مش قاعد، راه يتحرك، ووصلت تقريبا للمبتغى تاعي، اني بقيت في المكان تاعي ولاو عندي ناس يجيو ويزوروني ويشريو عليا، واللي ما يشريش عليا يجي مثلا هكذا يدي نصيحه، والحمد لله. والحمد لله. و les jeunes نوصيهم برك، نوصيهم ما يلاشيش، ما يلاشيش، ما ييأسش، معليش طالت عليه مده، زير هو هو يديبالي منا، هو يديبالي منا، يفرج ربي. ان شاء الله. هاي مش نقول لكم انا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنا مع ضياف فيصل في المحل تاعو، ودرنا vidéo spéciale هذه على جال كلشي، على جال كلشي. حنا دخلنا موضوع في موضوع، بصح واش هو درناها باش surtout على les jeunes تاعنا باش يخدموا، والناس اللي ما على بالمشوار وين يروحوا يجوا عندك تا. c'est pas une publicité هذه الفيديو هذه، باش نقول للناس c'est pas une publicité هذه، c'est une vie privée تاع فيصل، la vie privée تاعو في الحانوت يعني. بين قوسين برك، انا بصفتي كمارس التجاره، ما نقولوش تاجر، كمارس التجاره. انا ثاني نقول لهم راني تقريبا راني شهرتك وثاني سلعتي publicité ثانيه. لا، c'est pas une publicité، انا c'est pas c'est pas انا بالنسبة لي مش تابو. تبارك الله فيك، ربي يعاونك. وش انا اللي نستغلها. لا لا، استغل على روحك، معليش هذيك، معليش اخويا، حنا معليش، حنا بنفس هذه. انا قلت انا c'est pas une publicité هذه، c'est une vie privée au niveau du travail مع عند فيصل، وراه خاوتو ثاني يخدموا معاه. كان قول انا خاوتك كم يعني شفت خوك نبيل ويخدم معاك. وكيف دخل خوك نبيل؟ est-ce que حب الخدمة هذه ولا؟ عنده كمل القراية تاعو، عنده master 2 génie climatique option froid. الله يبارك. هيا شافنا ما كاش نحكيو على les jeunes هذا، ولا شاف ولا حب يخدم معايا في المحل او يخدم معايا، والحمد لله. والحمد لله. ما يأسش. ما يأسش. لا لا، ديما نشوفوه هنا ديما، الله يبارك. يعني هو يخدم معايا normal عادي والحمد لله. وعمي عمار واش؟ بويا. عمي عمار معروف معروف. الرسمي والامر الناهي في البيت. خسارة ما لقيناش لنا، تكون لنا كنا نزيد ندخلوه معاه بالله. هكذا ساعة ساعة يطلع هكذا برك في روحه. هاي المهم شنو نقول لكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي للجميع، وربي يحفظكم جميع، وربي يوفقكم جميع، آمين. ويثبتنا ويثبتكم ان شاء الله. امين. هذا واش نقولوا. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة. بارك الله فيك.